المخ، والله عندي لك خبر سمح سماحة. أبشر. توسل يا نور، قالت لي أنا بحب النور ده حب شديد. قالت لي أنا بعشق التراب اللي بيمشي عليه النور. قالت لي النور ده نور لي حياتي ونور لي قلبي. يا زول ما تركز، أنا لما جيت ما دار لي اثنين ثلاثة أكيد ما جيت. عليك الله توسل شنو بالله عليك، أنت ماشي زي الناس ناس. حسنين، ما تهزر معي تاني هزار زي ده. ده حيوان ولا شنو؟ اسمعني يا أخي، أنا استنتجت لي حاجة من القصة الحاصلة دي. هاول الرس. مجدي ده شكله قتلتهم ديالة اللي اسمها سمونة. طيب يا الفالح، لو قتلتهم ديالة، ديالة حتى الآن قاعدة معانا ليه؟ ما كان ساقتها ومشت. والله صحي، السؤال ده ما خطر لي في بالي نهائي، لكن اصبر خليني اقعد مخمخة تمام، شفت كده في راسي واحل لكم اللغز ده. تاني ما تهزر معي هزار زي ده، نحن ناس كبار وحاسيسنا دي مرهفة. يا اخي بتحبها؟ قبلك ما عرفت الحب ولا راودني في الأحلام، توام روحي يا أخ.